كيف تدخل على اي server بيخطر على بالك، حتى لو كان server الجن، server الشياطين، server قرود السود، اي server بتفكر فيه راح خليك تقدر تحصل عليه. طيب ال server الالماني؟ طبعا اكيد. طيب ال server الفرنسي؟ انا بحب فرنسا، كمان موجود. كمان موجود. طيب server MENA؟ يعني اذا راح خليك تدخل على server جنوب السودان، ما راح خليك تدخل على هذا ال server؟ طيب يا اساطير، هذا شكله عنده كل السيرفرات. خلينا نشوف شو هي الطريقة. شوف، ما راح اطول عليك ابدا بالطريقة، هي كتير سهلة اصلا. بس قبل ما نبلش بدي منك تنزل تحت تحط like وتشترك بالقناة، خلينا نوصل 34 الف مشترك قبل نهاية السنة. طيب كل اللي عليك تعمله، اول خطوة انك تروح تعمل حساب جوجل جديد. اي server بدك تدخله تروح تعمل له حساب جوجل جديد وما تدخل عليه. وبعدين يا اساطير تروح على الاعدادات، واي server يا اساطير بدك تعمله تروح على اللغة تبعه. مثلا ال server الهندي يا اساطير، هي هي اللغة تبعه، فبنكبس عليها وبنروح ندخل عليها. او server البنغلاديش يا اساطير، فكمان اللغة تبعه تشبه server الهندي، فكمان بدنا نروح عليها ونكبس عليها، وهن راح ياخذونا على نفس المكان وراح يحطونا اكثر من server يا اساطير مثل ما انكم شايفين قدامكم. مثلا ال server البرازيلي يا اساطير، هي هي اللغة تبعه مثل ما انكم شايفين قدامكم، بنروح عليه كمان هن راح يحطونا ال server البرازيلي، بالاضافة الى البلدان اللي بتحكي نفس اللغة. server MENA هي اللغة العربية، الكل بيعرف، بنروح نحط عربية بعدين تروح تدخل على الحساب. الطريقة كتير سهلة. يعني يا اساطير رح نفترض انك بدك تدخل على ال server البرازيلي، اول شي تروح تعمل حساب جوجل جديد، ترجع على الاعدادات وتروح تحط هي اللغة تبع البرازيلي يا اساطير، وتحط حسنا، بعدين تأكيد، وتروح تعمل تسجيل خروج وتروح تدخل على الحساب اللي انت عملته جديد. هاي هي الطريقة، بس اهم شي انك تعمل حساب جوجل جديد، بعدين تحط اللغة الخاصة بال server او تحط لغة البلد اللي حابب تدخل ال server تبعه. فالشغلة كتير هينة، يعني ما بدها ذكاء. وهلا انت صار فيك تدخل على اي server بدك اياه. فهاد كان فيديو اساطير، بتمنى يكون عجبكم. اكتبوا لي تحت التعليقات على اي server بدكم تدخلوا. فبشوفكم فيديو جديد، والسلام عليكم.